السلام عليكم ومرحبا بكم في قناة Occasion DZ. كيما عودناكم، حنا ندورو ونتعبو باش نتوما ما تتعبوش. نفرزو لكم الزين من الشين ونخيرو لكم غير الحبات اللي يصفاو. اللي ما عندوش الوقت ولا المعرفة الكافية باش يحوس، رانا هنا على جالك. اليوم رانا مع تشكيلة نظيفة وعلى قد الجيب. كمل الفيديو معنا وبالك تلقى مكتوبك. ليفان X3 Pro 2026، السومة راه يقول 245 مليون. اللون نتاعها أسود. المحرك اللي فيها 1.5 بنزين، 113 حصان. الكيلومترات راها ماشية 500. متوفرة للطلب مباشرة من الصين. ليفان X3 Pro Euro 6 full manuel، السعر 245 مليون بدون جمركة. موديل 2025، الحالة 00 كيلومتر، جديدة. قاعة العرض متواجدة في عين البنيان، الجزائر العاصمة. نوفر لكم مرافقة شاملة في جميع المراحل لضمان أحسن خدمة، مع ضمان كل التفاصيل والملف الكامل حتى التسليم. مدة التوصيل من 60 يوم حتى 90 يوم. 06 66 00 15 84. راها متواجدة في بلدية عين بنيان، ولاية الجزائر. شيري QQ 2013، السومة راه يقول 115 مليون، معروض. اللون نتاعها رمادي فضي. المحرك اللي فيها 1.1 بنزين، 68 حصان. الكيلومترات راها ماشية 155. Chauffage marche، clim marche، راح له gaz في révision، disques de frein و plaquettes WW، mécanisme complet على 10، مفرشة ومجلفة cuir. Les pneus avant 10 على 10، arrière 8 على 10. فيها toit و deux manteaux، باب شوفور، كرسة صغيرة في القصعة. Moteur révisé neuf، 10 على 10، kit chaîne، kit injecteur، vidange WW. 05 40 95 40 97. راها متواجدة في بلدية باتنا، ولاية باتنا. بيجو 207 2012، السومة راه يقول 236 مليون، معروض. اللون نتاعها أبيض. المحرك اللي فيها 1.6 مازوت HDI، 92 حصان. الكيلومترات راها ماشية 536 536. Clim glace، radiateur، suspension 10 sur 10، disque de frein، pneu 10 sur 10 4، bouton vitre marche في 4، les phares origine propre avec moteur phare marche، pare-choc و deux boîtes caisse 2، moteur révisé 9 10 على 10، kit chaîne avec pompe eau و injecteur. سيارة ما شاء الله، كلش جديد و marche، روح وين حبيت. 07 77 56 95 37. راها متواجدة في بلدية باتنا، ولاية باتنا. بيجو 306 1991، السومة راه يقول 145 مليون. اللون نتاعها أبيض. المحرك اللي فيها 2.0 مازوت HDI، 90 حصان. كيلومترات لم تذكر أو أرقام وهمية، 111 111 111. سيارة نظيفة، موتور مريفيزي جديد، الله يبارك. La tôle فيها capot و l'aile droite شوية مفقصة، lave-bois شوية في les rongeurs، ما فيش حاجة كبيرة. 05 58 70 71 57. راها متواجدة في بلدية سطيف، ولاية سطيف. غونو كليو 3 2012، السومة راه يقول 155 مليون، قابل للتفاوض. اللون نتاعها رمادي ذهبي. المحرك اللي فيها 1.2 بنزين، 75 حصان. الكيلومترات راها ماشية 4 مليون و440 ألف دينار جزائري. فيها voile 00 كيلو، choc، موتور مليح. 05 54 12 85 25. راها متواجدة في بلدية العلمة، ولاية سطيف. غونو سامبول 2015، السومة راه يقول 159 مليون، قابل للتفاوض. اللون نتاعها أبيض. المحرك اللي فيها 1.2 بنزين، 75 حصان. الكيلومترات راها ماشية 5 ملايين و300 ألف دينار جزائري. فيها voile، موتور مليح. 05 54 12 85 25. راها متواجدة في بلدية العلمة، ولاية سطيف. غونو كونغو 2014. السومة راه يقول 215 مليون، معروض. اللون نتاعها أبيض. المحرك اللي فيها 1.5 مازوت DCI، 90 حصان. الكيلومترات راها ماشية 385 ألف. 07 91 26 02 40. راها متواجدة في بلدية سي مصطفى، ولاية بومرداس. بيجو 207 2011. السومة راه يقول 131 مليون، قابل للتفاوض. اللون نتاعها رمادي فضي. المحرك اللي فيها 1.4 مازوت HDI، 70 حصان. الكيلومترات راها ماشية 5,350,000 دينار جزائري. فيها masque avant و toit و bas avant، moteur 1.4 HDI. 05 54 12 85 25. راها متواجدة في بلدية العلمة، ولاية سطيف. فورد فيستا 2014. السومة راه يقول 220 مليون. اللون نتاعها أبيض. المحرك اللي فيها 1.5 مازوت TDCi، 75 حصان. الكيلومترات راها ماشية 213. فيها capot و l'aile avant و raccord ف l'aile arrière، moteur محطوط شمعة. 06 62 55 62 59. راها متواجدة في بلدية الدار البيضاء، ولاية الجزائر. كيا ريو 5 portes 2008. السومة راه يقول 175 مليون، معروض. اللون نتاعها رمادي داكن. المحرك اللي فيها 1.4 بنزين، 95 حصان. الكيلومترات راها ماشية 5,345,000 دينار جزائري. 06 74 23 49 95. راها متواجدة في بلدية وهران، ولاية وهران. هذا واش كان عندنا ليكم اليوم، وإن شاء الله العرض يكون نال إعجابكم. شعار قناة أوكازيون دي زاد هو النية الصافية والخدمة النقية، واللي تعامل معنا من قبل راهو شاهد. الهدف تاعنا ماشي غير تبيع وتشري، الهدف هو تكسب سيارة وانت مرتاح البال. أي معلومات زيادة رانا في الخدمة. تهلاو في رواحكم، وموعدنا يتجدد مع صفقات جديدة. سلام.